دايما كده بنقول لما نحب نعرف حضارة شخص أو مرجعيته الثقافية، أو نقدر نتعرف أكتر على دولة لو احنا بنزورها لأول مرة، أو نتعرف على طبيعة شعب بنتابعه في أكتر من حاجة. بنشوفه هو بياكل ازاي، يعني نروح نهتم بالكوزين بتاع البلد ده أو مطبخ البلد ده، هنتعرف على جوانب كتيرة جدا من ثقافته. كمان العادات والتقاليد، الأسرة بتتعامل ازاي مع بعضها، هل في دفء أسري، هل في عادات وتقاليد بيتم الحفاظ عليها، ولا في حالة من حالات كده الجابينج أو في فجوة ما بين أفراد الأسرة الواحدة. كمان حاجة من أهم الحاجات، بيرقصوا ازاي. الرقص ده مهم جدا لان هو بينبئنا هل الشعب ده شعب محب للحياة، هل الرقص جزء من تكوينه، لان الرقص مش مجرد رقص بنمط معين. الرقص ما ينفعش نسطحه، ده الرقص ده بيعبر عن الكيان الانساني وعن ما يختلج النفس البشرية من حالات مختلفة. ولو احنا هنتكلم عن الرقص يبقى حدث ولا حرج. قدماء المصريين كانوا بيهتموا جدا بالعروض الراقصة، وكانوا بيعبروا بيها عن انتماءاتهم وثقافتهم وتقديرهم وتقديسهم للآلهة. وطبعا مواكب الملوك والملكات، وأيضا الأعياد زي عيد النيل وعيد الفيضان وغيرها من أعياد مهمة. برضو لما هنتكلم في المكسيك هنجد أن المكسيك بتشابه بشكل كبير جدا الحضارة المصرية. زي ما قلنا أن حضارة المايا الموجودة في المكسيك كانت بتنظر للموت مش لأنه النهاية، ولكن الموت ده هو العالم الأساسي، وعالم الموتى عالم يجب أن يقدر ويقدس. وده كان حاصل برضو ومشابه في حضارتنا الحضارة المصرية القديمة. اسمحوا مشاهدينا في فقرتنا دي ان احنا نعبر بحضراتكم إلى عالم آخر، وعالم أكثر جاذبية وأكثر إعلانا عن العادات والتقاليد والأفكار اللي موجودة في المكسيك، وهو عالم الرقص المكسيكي والأداء الحركي. اسمحوا لي ان انا ارحب بضيفي الكريم دكتور تامر يحيى، الباحث في التراث والاستشاري في الفن الدولي او الاستشاري الفني الدولي، والرئيس الفخري لاتحاد الرقص الدولي في منطقه اسيا والمحيط الهادي. اهلا بحضرتك معانا يا فندم، منورنا. اهلا وسهلا يا فندم. اهلا وسهلا. منورنا، وانا سعيده بلقاء حضرتك مره تانية. وانا واحده من الناس اللي بترى ان الرقص مش مجرد نوع من انواع الفنون، ولكنه ثقافه وتعبير عما يختلق في النفس البشريه من مشاعر، من صعود وهبوط. يعني ما ينفعش ان احنا نسطح الرقص باي شكل من الاشكال ونقول ده نوع من انواع الفنون، لا ده جزء من التركيبه الإنسانية. لما نيجي نتكلم عن المكسيك الحقيقة بتمتلك حضارة بتمتد لأكثر من 5000 سنة. والحقيقة لما نتكلم عن حضارة المكسيك هنذكر حضارة المايز والأستكس والأولميك. هل كل حضارة فيهم كان ليها نوع معين من الرقص بيعبر عنها؟ طيب اولا اسمحي لي بس حضرتك اول ايه بعد اللي حضرتك قلتيه طبعا يعني احنا هننهل من معرفه حضرتك. ميرسي لذوق حضرتك قوي. لا بالفعل كل حضاره ليها طعم وليها شكل وليها معنى في الحركه، والحركه في حد ذاتها الشكل الحركي، خليني اقول الشكل الحركي نفسه، والشكل الحركي في حد ذاته هو تعبير عن الحياه. زي ما حضرتك تفضلتي وشرحتي، هو تعبير عن الحياة وتعبير عن المشاعر الداخلية والخارجية للإنسان من داخل الإنسان داخل الجماعة. نعم. الجماعة الشعبية أو أي جماعة في الدنيا، أي فئة داخل الجماعة أو الجماعة بتحدد أشكال حركتها من خلال نوع الحياة اللي هم عايشينها، نوع الحياة اللي هم عايشينها بالإضافة إلى نوع العمل زائد البيئة وجغرافية المكان. ولذلك أنا لو جيت النهارده حضرتك اتكلمتي عن 3 حضارات هم متداخلين مع بعض. أيوة. وفي نفس الوقت كل حضاره منهم ليها سمت خاص او مميزات خاصه. لازم نحدد حاجه في البدايه خالص. جغرافيه المكان هي اهم شيء اللي هيوضح لنا كل حاجه. المكسيك مكانها فين؟ المكسيك هي اخر بلد هنطلع منها على امريكا الشماليه. ولذلك اي جماعات هتتحرك من أمريكا الجنوبية لأمريكا الشمالية هتقف عند أو هتتوقف شوية داخل المكسيك، نقطة التقاء دائمة يعني. بالظبط. من هنا هنخش على حاجة اسمها الثقافات المستوطنة والثقافات العابرة. نعم. ولذلك الثقافات العابرة من جنوب للشمال كانت كثيرة جدا، وبرضو من الشمال للجنوب برضو كثيرة جدا. هنا كانت حلقة الوصل، وهنا كانت المكسيك. ولذلك المكسيك مش من السهل أتكلم عليها كده مرة واحدة، لأن
هي منطقه في الوسط اساسيه زي مصر بالظبط، منطقه صحيح. في وسط العالم، او في وسط الشرق. المكسيك في وسط الجزء الثاني، الجزء الغربي. نعم. بالاضافه الى المكسيك في حد ذاتها كمان عندنا بحرين كبار جدا، محيطين كبار أيوة. جدا على اليسار وعلى اليمين. دخول المكسيك عشان اخشها من اي من المكانين دول بسهوله شديده، لانه هي محاطه بجزر، فالجزر دي بتساعد اكتر على اني وانا داخل ما يحصلش بالمركب، لما المراكب بواخر وهي داخله أيوة. ما يحصلش دمار للباخره اللي داخله او للمركب اللي داخله. ده ادى الى المستعمر انه يفكر في المكسيك بشكل او باخر ويخشها. من هنا حصل انه اهم استعمارين حدثوا في المكسيك، الاستعمار الاولاني اللي هو كان الاستعمار الاسباني، وده اللي اثر تاثير جذري كبير على الثقافه المكسيكيه، ثم الاستعمار الاوروبي وبالاخص فرنسا. ايوه نعم. اللغه المكسيكيه هي لغه اسبانيه، ولكن هي لغه اسبانيه داخل جواها لغه برتغاليه. أيوة. انا ما بتكلمش اسباني. نعم. ومن هنا كانت عندي اشكاليه وانا بذاكر اسبانيا، اسف، المكسيك في فترات كتيره، لانه علشان افهم المنطقه دي لازم المكسيك، وعشان افهم المكسيك لازم افهم حضارات حواليها، وعشان افهم حضارات حواليها هافاجئ انه 3 حضارات اساسيه اهمهم المايا، ودي اللي هنذكرها لان المايا ليها مواضيع صحيح. جميله جدا هنذكرها كمان شويه، احتفالات هنذكرها كمان شويه. والغريب في الموضوع ان المايا فيها ارتباط غريب شويه مع افريقيا فعلا. ليه بقى؟ ما فيش مراجع اساسيه اكدت، ولكن لما بنيجي بنشوف الاحتفالات في المايا زمان في الفترات القديمه اللي مكتوب عندهم هناك في السورسز بتاعتهم، والاحتفالات اللي موجوده في افريقيا بنلاقيها في تقارب غريب جدا، حتى في نوع الالهه اللي كانوا بيعبدوها. وبعض يعني في تاثر وتاثير بيننا يعني في القاره الافريقيه انا لسه بقول افريقيا. أيوة. لكن لو هبتدي اتكلم عن الموميفيكيشن، موميا بقى وكده، هافاجئ مصر. معقوله؟ هتظهر مصر دلوقتي. وهيظهر كمان نوع من الموسيقى والرقص اللي هو الفاندينجو. الفاندينجو ده يعني بيرمز بيه لايه او بيعبر عن ايه؟ والله الكلمه هي كلمه اسباني، هي الحياه وحب الحياه، والارتباط بالحياه وبالزرع. نعم. بالزراعه. الفاندينجو كانت هو يعني غير معروف حتى الآن أصوله الأساسية إيه، ولكن في مراجع كثيرة جدا ذكرت أنه خرج من أفريقيا مع في فترات قديمة مع بعضا من الجماعات اللي سافرت أو خرجت من أفريقيا إلى منطقة. يعني احنا كده مؤثرين تأثيرين. الفلامينكو فلاح منكو يعني العرب مؤثرين في إسبانيا ان هو فلامينكو جاية من فلاح منكو، والفاندينجو اللي حضرتك تفضلت وذكرتها برضو مأخوذة من افريقيا او متأثرة، تنويع من تنويعات الفلامينكو. واسمحي لي انا مش هقدر احدد لان لا يعني احنا مؤثرين جدا على فكرة. لا يعني انا يعني ذكرت حد يعني بس جميلة الفكرة. في حد سألته، لا في حد سألته يمكن حتى هذكره دلوقتي واحييه، هو وائل خضر رئيس فرقة فلامينكو. لما بسأله يعني ايه الفلامينكو قال لي ان هي مؤثرة واتأثرنا بالعرب اللي كانوا موجودين في اسبانيا، وهي اساس اللفظه فلامينكو فلاح منكو، فعشان كده هي رقصات فلاحي بالفعل. وكمان مربوطه بشكل غريب جدا مع الغوازي، فيها عنفوان وشده. خدتي بال حضرتك؟ مربوطه مع الغوازي كمان الغجر يعني. لا الغوازي تحديدا. وده شيء غريب، وبالذات كمان الفاندانجو مربوط شويه مع الغوازي اكتر من الفلامينكو، لان الفلامينكو يمكن هنربطه في جزء مع الغوازي وجزء اكتر مع الغوازي. طب هو بيعرض على الشاشه حاجه دلوقتي، هو ده الفاندينجو ولا ده حاجه تانية؟ لا ده حاجه تانية. لا ده حاجه تانية. تمام. دي هنخش في المارياتشي. وده موضوع تاني. لا نستنى بقى على المارياتشي لما نشوف الفاندينجو. طيب الفاندينجو يا فندم بقى بتبقى ايه؟ هل في تصاعد في الاحساس الداخلي في الاداء، ولا كل الرقصات الرقصه عامله ازاي؟ كل الرقصات، اي رقصات في الدنيا شعبيه فيها تصاعد في الاداء لازم، وفيها نوع من الدراما بشكل او باخر. والدراما دايما اما
اما في الرقصات الشعبيه اما مرتبطه بتاريخ معين او مرتبطه حدث الان، لكن ما فيش رقصات شعبيه مرتبطه بالمستقبل. يعني حاجة فائتة او حاجة حالية في الوقت الآني، فانا بتعامل معاه، لكن لا اتنبأ بالمستقبل لا في الرقصات يعني. ما عدا رقصات الباليه والمودرن والاخر دي ليها بقى يعني موضوع المخلوقات الفضائية لما تيجي تغزو عشان احنا متوقعين اي حاجة، بس نأمل طبعا 2022 تبقى سنة حلوة يا رب. طيب بما ان حضرتك ذكرت المارياتشي واحنا كنا عارضينها، مخرجنا عارضها دلوقتي على الشاشة، عايزين نتكلم بقى عنها. وكمان انا لفت نظري الملابس والالوان، يعني في بهجه، حتى كمان عندهم هذه البهجه. ويمكن حضرتك هتتفضل وتذكر لنا اللي هو الاحتفاليه الخاصه بعالم الموتى. خلينا نبدا بالمارياتشي. المايا هنا عالم الموتى. ايوه. المارياتشي لا بعد كده. المارياتشي برضو بنفس الموضوع، مش محدد بالدرجه الكامله قوي. ظهرت امتى ازاي بدرجه جامده قوي، ولكن في القرن 16 تقريبا كان في قس من او قديس، لا اسف خلينا اقول قس الاول، ذكر انه مجموعه من الناس عامله دوشه جامده بتقدم او بتؤدي موسيقى المارياتشي. المارياتشي ايه هي بقى؟ ايه هي المارياتشي؟ في ذكرت بعض المراجع جايه من كلمه مارياجا او مارياجا اللي هي الكلمه دي فرنساوي بمعنى زواج. هما يمكن كمان عشان احتلوا تم احتلالهم من فرنسا ومن الاسبان كمان، فتاثروا يمكن. ولذلك انا ذكرت في الاول الثقافه المستوطنه والثقافه العابره. هو ده كان مقصدي، لان هنبتدي نلمس بقى دلوقتي الثقافات اللي دخلت واثرت على البلد واثرت على اهلها. نعم. المارياتشي هي برضو هي تقابل البالاد في اوروبا. البالاد حاجه اسمها بالاد في اوروبا، اللي بيقابل في مصر القصص الشعبي. الحكواتيه يعني. أوكي. انا بحكي بقى الحكايه والواد والبنت، ودي بقى مهمه جدا في المكسيك. الولد والبنت اللي حبها او هي حبته، فهي بتحاول انه تقرب منه فهو بيرفض، او هو حبها بس مامتها او خالتها تحديدا مامتها او خالتها غير موافقه، فهتخش القديسه فلانه ايا كانت، هتظهر لها في الحلم او هتظهر لها في الحقيقه، بتتجسد قصادها وافقي على جواز الولد والبنت. بالظبط. فهي دي المارياتشي. بتستخدم فيها الآلات الموسيقية يعني دايما فيها شق عاطفي، او هي عاطفيه وعلاقه بين شاب وفتاه، وبتقدم في الربيع اكتر وقت. ولكن هي حاليا بعد الاستقلال بتقدم في اوقات كتيره جدا، لانه اعتبروها في الوقت الحالي هي الموسيقى الاساسيه في المكسيك. طيب الفالس بقى ده موجود all over the world، يعني هو موجود في العالم كله. ولكن لكل بلد ولكل مكان مذاق او سمت خاص بالفالس بتاعه. ايه اللي بيميز الفالس المكسيكي؟ اولا الفالس ودي الكلمه كده هنقول اسبانيه او اسبانيه برتغاليه، برضو في تاثر وتاثير. اساسها فالتس ده بكلمه بالالماني، دي لغتي بقى. ايوه منطقه نفوذي. فالتس بمعنى التحرك بالدوران في اللغه الالمانيه. بالدوران. بدا الفالس او الفالتس في النمسا. نعم. ظهر في النمسا، او بدايه ظهوره كانت في النمسا، وكانت في القرن الخامس والقرن السادس في النمسا، وله اشكاله الكامله. الفالتس عباره عن 2 كابل هيرقصوا مع بعض، وعلى طول هم ماسكين بعض، يعني ملتحمين بعض، ما لا يتركوا بعض. وبيتحركوا في شكل دائري للامام للخلف للجنب واتيفر زي ما احنا. اما في المكسيك حصل انه بعدوا عن بعض. يعني فانا برقص انا مثلا والراقصه اللي معايا، بقدم العرض انا والراقصه اللي معايا، وممكن اسيبها او بس ماسك ايدها وترجع لي تاني. بفتح المساحه اللي بيني وبينها. هنا بقى فرق. دي الفرق. الفالتس كان في بداياته كان 3 كانت المازوره نفسها تبتدي 3 على 8 4 على 8. اشرح لنا يا فندم بقيت. 1 2 3 1 2 3. الحركه القدم يعني. بالظبط. الخطوه يعني. في المكسيك بقى هنبتدي نخش ل 4 على 8. يعني ممكن الاقي المازوره 4 وراها مازوره 8. اوسع.
وهكذا وهكذا. هنا بدأت طب الحركة الفرق تختلف. ما بين الفالس المكسيكي والفالس الارجنتيني، لان هو يمكن من اكثر انواع الفالس، وخاصه تانجو. البيج دخلنا عليه ابل بقى. اللي في بوينس ايرس، ايه الفرق بينه وبين دخلنا عليه في التانجو بقى، في رقصات التانجو. تانجو هنخش بقى في رقصات التانجو والصلصه والمارينجي وانا مصري. ايوه وبحب مصر قوي، بحب رقصنا، لا لكن بس بتاخدنا بقى لثقافات اخرى وانواع وانماط من الرقصات علشان نقدر يعني. نحدد طبعا لانه بالحركه انا بقدر احدد العرق طبعا. وبقدر احدد الجماعه، المجموعه نفسها وثقافتها المترسبه فيها، ووصلنا بيها لحد فين. وده العلم يعني احنا قلنا ان الفالت وسعوا المسافه بينهم، يعني في يعني في قدره على انهم يوسعوا المسافه ويقربوها، اللي هم الكابل يعني. الكابل. طب والتانجو؟ التانجو النهارده له حركات بالرجلين فقط لا غير. انا بتحرك وبتحرك 3 على 8 برضو. 3 على 8 وبتحرك بنص دائري. التانجو بيديني شويه الحركه النص دائريه، ودي حركه اكتر بتجيلي من اسبانيا، البرتغال، برتغيز. البرتغال. البرتغال دي حركه. طيب التشاتشا، ودايما التشاتشا كانت مرتبطة بالطبقة اللي هي علية القوم. لو احنا هنتكلم في مصر أول ما ظهرت، وكانت ظهرت حتى في فترة أفلام الأربعينيات وقبليها شوية وبعديها شوية، اللي كان بيرقصها اللي هم ولاد الزواج زي ما بيقولوا. التشاتشا بقى المكسيكية عاملة ازاي؟ أنا كنت منتظر بس لما هنخش على جزء تاريخي نعم. علشان أقوم محدد حاجات معينة، ولكن السؤال جميل جدا. التشاتشا كانت مرتبطة بطبقة أرستقراطية في المجتمع. والفالس مع انه برضو كان لطبقه ارستقراطيه في وقت قديم، لكن لما دخل على المكسيك اتغير واستخدم من قبل الفلاحين. معقوله؟ فكان ده بقى النقله دي. ومش معنى فلاحين يعني حاجه وحشه، لا خالص، لكن يعني عامه الشعب، يعني عامه الشعب. ولذلك كان بيستخدم كتير جدا او بيقدم كتير جدا في بعد جني القمح. القمح ده مهم جدا، كنوع من انواع الاحتفال والاحتفاء بجني القمح. يعني بينبسطوا جدا بالقصه دي. طيب انا مهم جدا ان انا اعرف من حضرتك فكره الحفاوه والاحتفاء والاهتمام من قبل المكسيكيين تحديدا بعالم الموتى والتعبير عن الرقصات الجنائزيه. يعني وده اعتقد حضرتك ذكرت في البدايه، واحنا عارفين ان حضاره المايا من اكثر الحضارات المهتمه بعالم الموتى، وان في فestival او في احتفاليه كبيره او في طقوس معينه بتمارس كل عام، وربما اكثر من مناسبه للاحتفال بعيد الموتى. ايه بقى القصه دي؟ ده حضرتك طلبتي بقى الحته المرعبه بقى. ايوه، واحنا دخلنا على الرعب. بس رعب لذيذ يعني. اولا في المكسيك في فئتين مهمين جدا ما زالوا لسه موجودين. ايوه. واكتر هم واضحين اكتر. فئه الهنود وفئه ثانيه اللي هي فئه المايا او يعني شعب المايا. أيوة. ما زال لسه موجود منه جزء كبير جدا. هم مرتبطين بطقوس تابعه ليهم هم. نعم. امتزجوا مع بعض بشكل او باخر مع الاستكس ومع بقيه الشعوب اللي كانت موجوده قبل كده. ولذلك في انواع معينه من لا نخلي الحيوانات على جنب، هنيجي عليها. لا الحيوانات لسه بقى، استنى شويه. ايوه. المايا وده جزء عندهم مهم جدا، انه عندهم التحنيط. المتوفي عندهم مهم جدا، بيطلعوه كل سنه يعاد تحنيطه من جديد، ويفضل موجود مع الاسره يومين او 3 على اقصى تقدير، وفي بعض من الاسر بيفضل معاهم لمده 4 ايام في البيت. ايه ده، بيطلعوه ويقعدوا معاهم؟ ايه ده لغايه دلوقتي؟ لحد الان. لا معقوله؟ ايه ده؟ لا رعب فعلا. لكن لا، هو بالنسبه للاسره مش رعب. لا طبعا. هو بيقدم ليه او نوع الاكل اللي كان بيحبه بيطبخوه، نوع الدخان اللي كان بيشربه يبتدوا يدخنوه، اصلي يشربوه يدخنوه، الدخان اللي كان بيدخنوه يبتدوا يدخنوه. ايوه. بتقام كما لو كان فعلا هو عايش معاهم بينهم، ويعاد تحنيطه من اول وجديد، ويقدم له المشروبات اللي كان بيحب يشربها. مش يقدم ليه، يعني يقدم امامه، يعني الحاضرين المشاركين معاه، ويقعدوه في نفس المكان اللي بيحب يقعد فيه، وجثه كامله
يعني قاعد. طب لو الجثه سرقت هيعملوا ايه؟ لا مفيش، لا اختفت. لا صعب، لانه حد عايز ينتقم منه مثلا راح واخده؟ ما سمعتش ان حصل ما قبل كده، ما ما حصلش. هو رعب برعب بقى لا نكمل يعني. لا ما حصلش. وفي الحاله دي ربما يحدث في الحاله دي، لانه في عصابات كتيره جدا موجوده هناك، ومعروف ان في عصابات. ربما عصابه من العصابات بتحاول انها تعمل خلاف مع عصابه اخرى، او بتحاول توقع من قيمه القيمه. الجزء ده بنتكلم ده جزء قدسي بالنسبه لهم، طقوس. هي طقوس بالنسبه لهم، وليها صحيح. معاني وليها. الحكومه المكسيكيه كتير حاولت انها توقف هذا الموضوع، لكن من الصعب. يعني بيحصل بالفعل حتى الآن وبيقام في الشوارع، حتى في الأفلام احنا اتفرجنا، ويقام في الشوارع الاحتفالية، وهياكل عظمية بتمشي وبتتحرك وإلى آخره. بس ده في الأفلام يعني دراما بقى شوية أو بتاع، لكن دي حقيقة بتحصل في الشوارع، واحتفالية كبيرة جدا، ومهرجان كبير. صح. وبيقعد فترة من 4 أيام لأسبوع. الفترة دي اللي هي بدايته. وعلى فكرة كل مهرجان بيقام في اسبانيا، وكل في المكسيك، وكل احتفاليه في المكسيك لازم اخرها احتفاليه طعام. لازم الكل ياكل. اعتقد ان الكوزين المكسيكي مشهور جدا، وفيري سبايسي، وحار جدا، ومتنوع. خليني اقول انه انا للاسف الشديد كنت هسافر، بس يعني كان صعب شويه. كان في ظروف عندي شغل جامده، ومراتي اللي سافرت، وكان شاركت بقى يعني قالوا لها تعالي بقى احضري المهرجان الثقافي ده. احكي لنا بقى حصل ايه. فيعني قالت لي انه فعلا هي كانت في الاول معتقده انه ده لحمه، بيحبوا اللحمه جدا. ايوه صح. ده لحمه عادي. قسم مشترك في التاكوس وكل انواع الاكل اللي نار. لازم تبقى حاره نار. طيب بما ان حضرتك ذكرت في معرض حديثك موضوع الحيوانات، اليوم تقديس للحيوانات، او بيقدروا الحيوانات وبيقدموها بشكل مختلف، تحديدا العقرب. ايه بقى؟ هنا بقى نوعين، هنا الهنود وجزء من المايه برضو، اللي هو اختلاط ما بين الهنود وحضاره المايه. الهنود احنا هنخش كده على التعبان، المعزه، اسف، التعبان، الغزال، الجاguار، ما اعرفش اسمه ايه بالعربي. الجاguار الفهد. انا اسف نسيت بس. لا يعني الفهد. ده اساسي في الفكر. الهنود الحمر اللي موجودين كانوا، او خلينا نقول الهنود بالعموم، مش هنود الهند، لا هنود المنطقه دي. ايوه الهنود الحمر اللي هو يعني خلينا نقول وده مرتبط عندهم بطقوس دينيه برضه. ولذلك النهارده لما بيتوفى واحد من الاسر دي، بيعتقد ان هو بيتقلب الى كائن تاني او نوع تاني من زي تناسخ الارواح اللي احنا بنقول عليه، ان هو انتقال الروح من شخص لشخص، لا انتقالها لحيوان بقى. ليه بقى؟ ايه اللي بيحدد ان الروح دي تروح مثلا لعقرب او لفهد؟ لا لسه العرب، هم دول. ده دول. تمام. لا المكسيك علشان ادرسها، عشان ندرس المكسيك تقيله ومتداخله في بعضها تداخل صعب شويه، لكن نقدر ندرسها من خلال الحضارات اللي حواليها على مر العصور. هنا بقى بتقدر تحدد ايه انا رايح لفين. العقرب اولا الثعبان او التعبان، لانه التعبان مرتبط بدوره الحياه، أيوة. مرتبط بدوره الحياه. وهنا يبقى هتكلم عن الحضاره المصريه القديمه طبعا بدوره الحياه. أيوة. في التعبان. الفهد النهارده بمدى قوته وسرعته في الجبال، لان منطقه المكسيك مشهوره بجبال عاليه جدا. وطالما دخلت في الجبال، وخلينا اقول البيئه هي قريبه جدا من البيئه. على فكره في حاجه في غايه الاهميه، لو جيت بصيت على المكسيك، على منطقه شمال افريقيا، هخش على منطقه اسيا، هافاجئ ان البيئه دي كلها شبه بعضها قوي. هنا تاثير البيئه في الفكر وفي المجتمع. صح. العقرب مهم جدا في مناطق كتير جدا في وسط المكسيك. وانا فوجئت ان حتى زوجتي كانت قالت لي انه البلد، انا مش فاكر اسمها ايه لان الاسباني تقيل شويه عندي، انه حتى العقاد ولا بيسموه الحلق بتاع البنات او الحلق الستات عقرب. يا اما بشكل عقرب، يا اما جواه في موجود عقرب حقيقي. يرمز لايه بقى العقرب؟ العقرب يرمز للحياه عندهم برضه. وده هنا المايه. ده حضاره المايه. لدرجه انه لما جت بقى وجايبه هدايا العقارب، انا خفت بقى ايه ده يعني يكمل عقارب دي. نعم. اللي موجوده جوه كان عندنا زمان في مصر كان بيتباع حاجات زي كده. الجعران احنا عندنا الخنفساء يعني مثلا، وكان احيانا بنلاقي عقرب ده هناك. حتى الديكورات
بشكل عقارب، رسومات على الحيطان بشكل عقارب، كانت حاجات زي الهند عندهم الافيال اللي هم عندهم العقارب والجاموس يعني بهذا الشكل والجاموس. فله قدسيه خاصه. نعم له قدسيه خاصه. دكتور تامر يحيى، الباحث في التراث والاستشاري الفني الدولي والرئيس الفخري لاتحاد الرقص الدولي في منطقه اسيا والمحيط الهادي، حضرتك شرفتنا ونورتنا، شكرا لوجود حضرتك معانا. ده انا اللي شاكر لحضرتك جدا وميرسي جدا على ميرسي يا فندم، شكرا لحضرتك، شكرا جزيلا. مشاهدينا، في فقرتنا الثالثة والأخيرة هناخدكم للتراث اللاتيني الغنائي والآلات الموسيقية اللي موجودة في المكسيك وفي أمريكا اللاتينة. ولما بنقول المكسيك هي جزء من أمريكا اللاتينة، تأثرت وأثرت، فهناخدكم شوية لهذا البعد ولهذا الجانب من الحضارة والثقافة المكسيكية والتراث اللي تأثرت بأمريكا اللاتينة أو أمريكا اللاتينية. خليكم معانا بعد الفاصل.